راك مليح شوية؟ الحمد لله. يعني المرة الاخيرة زعما جات لي واحد النوبة الهستيريه تعليمية رياضية، mais دروك ça va، تكالميت راني مليح. والواجبات اللي عطيت لكم المرة الاخرى يعني درتوهم؟ نعم. هيا اعطيهم للزميله تاعكم. هيا ازرب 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 ازرب. هيا صحة صحة. راش الواجب تاعك من فضلك؟ ما درتش الشيخ. كيفاش ما درتش؟ ما درتش، ناش هذا ما يخرجش عليا انا، ما يشبه لي ما نشبه له. En plus ما عندنا حتى علاقة، درت عليه des recherches لقيت السيد مدبرس رايح كاع فيها. Ça n'a rien à voir. ماهوش اسم لي encouragé ني شيخ. D'accord. الاخ الكريم السي نيوتن وراه؟ مسكين خويا راه ب la grippe شيخ، هو يموت قاعد في الدار. على بالي انفلونزا الخنازير هاد الايامات راهي دايرة تير في افريقيا. Non شيخ، لا اسمح لي. على بالك علاش؟ محمد خاطرش عطيت له اسم نيوتن. Oui. الجاذبية سمراتو في الدار. ولا ما يقدرش يخرج مسكين. تسمى لهنا نفهموا بلي la faute تاعك. كريم وانت عطاك اسم تاع واحد العالم كل 7 مرات ويعاود في الباك. استاذ اينشتاين لو كان انا نعاودو 3 fois وبعيد الشره نجيبو ب 30 sur 20 يا ودي نولي plus qu'un génie. وش بيك؟ Bon راكي غلطه، اني قريت عليه ودرت عليه recherche دوك نفهمك. Bon اينشتاين عمره ما جوز الباك، كان تلميذ في ميونخ في مدرسه داخلية بنظام شبه عسكري. كره جاب certificat باللي عنده انهيار عصبي باش يروح للدار. كان ضعيف في اللغات القديمة ولكن كان جيد في العلوم. كان حاب يولي عالم ويقرا في الجامعة ما يقدرش لخاطر ما عندوش الباك. دار مسابقة ودخل المعهد التقني في زوريخ عام 1896. قبلوه بعد ما عاود قرا عام في ال lycée. Malgré حب يكمل في البحث العلمي، خدم مده طويلة في مكتب براءات الاختراع في بيرن ابتداء من 1902. أستاذ أنا ما تنحيليش الاسم parce que بيك اكتشفته وعمري ما ننساه. ساعات الفشل ما يدلش على الإنسان أنه فاشل، بالعكس يزيد العزيمة والإصرار. أحسنت يا ولدي، أحسنت. شوفوا الدموع جاوني. لو كان ماشي القانون الداخلي ما يسمحليش نبكي، نبدا هنايا نزغرط بالبكاء. معليش ولادي، هاو العلم هاو. انت اينشتاين هذا واش عجبك ثاني فيه à part شعر وهذاك المكركش هذا؟ هذه عجبتني بزاف في واحد المحاضرة في الماريكان. Oui, c'était un 15 جونفيي، كان الخميس، كانت الشتاء هذاك اليوم كنت تما على عمال. سقساوه قالوا له ما الفرق بين النظرية والتطبيق؟ Exactement، mais ما شفتش واش قال لنا exact، واش قال لنا؟ جاوبهم النظري هو لما تعرف كل شيء وحاجه ما تمشي، والتطبيق هو لما كل شيء يمشي وواحد ما على باله علاش. بصح هنا جمعنا النظرية والتطبيق، حاجة ما تمشي وواحد ما على باله علاش. Exactement c'est اينشتاين exactement. شيخ وخويا في الدار كاع نزقولو نيوتن وراهو يقرا ال maths sans pitié باش نزقولو نيوتن، تعيش ما تنحيلوش هاد الاسم. مليحة. انت واش حبيتي زعما نعيطوا لك؟ انا يا شيخ يكفيني الشرف نكون اخت نيوتن. استاذ انا تاني يكفيني انه نيوتن يكون عنده الشرف باش يكون صاحبي. Voilà. وتاني يكفيني انه يكون عنده الشرف اينشتاين باش يكون صاحبي ولا جاري وليد حومه. ونعم التواضع. وعلى هذا ناتش ما يخرجش عليا. انت انسان متواضع اخويا، ندير متواضع يسميك ناش نديروش نحب. الله يا اولادي راني فرحان بكم، العلامات كاع فوق المتوسط، صفقوا على رواحكم، كاع عندكم المعدل c'est incroyable. بصح شيخ باش صححتهم؟ نصح هكذا. بالعين المجردة بدون استعمال المجهر الالكتروني هكذا rapidement. على بالي شحال جبتو، وكاين même واحد ما نقولش نخليها لكم surprise جاب 10. يعطيك صحة. هكذا نحبكم، هكذا motivés motivés هكذا. انا ثاني يطلع لي ال moral ونزيد نقريكم ونعطيكم معلومات اكثر. راكم واجدين يا جماعة تقراو؟ انا واجدين. على بالي بلي واجدين. شرف ليا نوقف هكذا في classe مع عباقره وعلماء كما انتم.